الله يسلمك. تعرفوا عليك مدام. يسرى من عنابة. مرحبا مسيو عسلامة. عسلامة اختي، لاباس؟ نتعرفوا عليك. ادم من عنابة. مرحبا بكم، انتم اول مرة في تونس؟ لا، هذه الخطرة الثانية، جينا العام اللي فات والعام هذا. شنو اللي عجبكم في تونس؟ الحق كلش مليح، الله يبارك، الحمد لله كلش باهي كما تقولوا انتم. وش الاخر؟ عجبتنا الماكلة والبلايص ثاني ملاح الله يبارك، surtout الكفتاجي، كنا تغدينا كفتاجي وجينا قاعدين ندوروا درك. شنو البلايص اللي مشيتوا؟ مشينا حمامات ودرك هنا في تونس العاصمة ومعولين نروحوا لسوسة من بعد ان شاء الله. مسيو، شنو عجبك في تونس؟ كلش bien، معاملة، ناس، البلايص، دنيا كاملة كي شغل في بلادنا، ما تحسش روحك كانك في بلاد واحدة اخرى. كم توانسة وجزيريه خاوه ديما، والشيء هذا معروف باللي احنا رانا خاوه من بكري، من وقت الاستعمار، تونس والجزائر كي شغل بلاد واحده. C'est pour ça عجبني كلش انا، ما كانش حاجة ما تعجبش. ناس، المعامله، الدنيا bien، تحوس à l'aise، تعقب vacances bien وترجع للبلاد تبدل شوية جو. ما هي السياحة في تونس؟ ملاحة والله، bien، غلطه لا، امور bien، سياحة bien، surtout الحمامات وسوسه، بلايص سياحيه. عندكم شوي غالية par rapport احنا، لا غاليه. انتم غالية برشا تونس. غالية مش برشا بصح غاليه. غالية par rapport احنا بصح مش برشا، bien برك، ملاحة مش غالية ياسر. سياحة bien في تونس bien، كاين بلايص ملاح تقدر تروح لهم تقعد à l'aise en famille bien. روحكم كاينكم في الجزائر، معناها كيف كيف كل شيء. عنابة كي تونس كيف كيف، كيما بعضهم كيما بعضهم. مسيو، احكي لنا كيفاش تعرفت على المدام. والله يا اختي ما كاتب ربي، hôpital تلاقيتها في l'hôpital، عرفتها، حكيت معاها bien تيك، عرفنا بعضنا وزوزنا، عرسنا والحمد لله عندنا 5 سنين درك معرسين الحمد لله. تزوجتوا عن حب؟ تقدري تقولي عن حب، عن حب، عن حب اختي، حبينا بعضنا وعرسنا والحمد لله. نفس المنطقة معناها اللي تعيش فيها انت؟ في عنابه في زوز، نسكنوا في عنابه في نفس المنطقه، ولاد quartier، ولاد حومه. حكينا على اول مرة شفته، يعني شنو هو اللي جاي في بالك؟ اول مرة جا في بالي حكايات ياسر، مثلا ان تلاقينا صدفة وبعد كتب ربي. كيما حكى هو في السبيطار. اه، parce que انا نخدم في التم، تلاقينا التم. آه، انت تخدم في السبيطار. تلاقينا التم. تعاونتوا ولا كيفاش باش تنجمتوا تعرفتوا على بعض؟ مع الوقت عولنا. يعني نهار وقتها هي تخدم في السبيطار، عاونتك في حاجة باش انت حكيت معاها؟ في حاجه، يما مريضه، عاونتني في يما مريضه، دارت فيا لقطة ملاحه، لعبت كان راجل وخلفها لها وبرك. انت كلمتها من وقتها، اعطتك numéro تليفون ولا كيفاش؟ موراها بسمانه ولا 10 ايام. رجعت السبيطار. رجعت للسبيطار، رجعت للسبيطار. خذيت ال numéro نتاعها؟ ال numéro نتاعها، ومن بعد كلمتها ومع هضرنا وتفاهمنا والحمد لله. تفهمتوا باش تتزوجوا؟ وفي عرسنا جت كورونا، لا ضدت العرس تاعو هو، قفلت الدنيا، قفلت تم قفلت الدنيا. كاتب ربي. كاتب ربي، جت كورونا في وجهنا، درنا عرس عقدنا في الدار خفيف، ودرك عندنا واحد 5 سنين وحاجه وحنا مزوزين. عندكم صغار؟ لا، الزلمة مش ربي، ان شاء الله يا ربي كل يوم. احكي لي على كيفاش تتعاملوا مع بعضكم، كيفاش تتفاهموا. لا، الحمد لله يا ربي، لا bien، مع المعامل مع بعضنا bien خلاص، نتفاهموا في كلش. معناها ديما موجود الحوار، تشاوروا بعضكم؟ هذيك اي couple كيماك، نتشاوروا ونديروا قرارات مع بعضنا وكلش مع بعضنا. اه، كلش مع بعضنا، نتشاوروا، غلطه لا، هي اللي تشاورني، انا والله ما نشاورها بكل صراحه. علاش ما تشاوريش؟ انا الراجل، المراة اللي تشاور الراجل، الراجل ما يشاورش المراة. مو فما حاجات تتفاهموا فيها مع بعضكم؟ 10%، 10% نشاورها و 90% تشاورني. مثلا الحاجات اللي تعملهم انت وحدك من غير ما تقول لها عليها؟ ما نعمل كلش بلا ما نقول لها، باينه. 10% ونوم. 10% بالك ça va، واش نطيب، واش حطيبي، واش proposer عليها، مهبلتني، واش نطيب، واش نطيب، واش نطيب. تعاون هي، ما يعاونكش في الدار؟ لا لا لا، ها ها. لا، جملة جملة كما تقولوا. نخدم البرا انا ولا نعاونها، المراة للدار والراجل لبرا. لا تهز معاها حتى حاجة في الدار؟ حتى شيء à part حاجة ثقيله، banquette ولا مطرح كبير هكا ما تقدرش تهز وهي comme مرا، نهزو انا normal، بصح قضية الدار والطياب تدبر راسها هي. وتتعاونوا مع بعضكم شوية باش ما يطيحش عليها هي يد هكا مسكينه. برا تعاوني هي. خدمة الرجال عاد البر. خدمة نساء داخل، قاعد تضربي عليها comme انت مراة جيتي معاها، لا normal. إيه، مو فما ديما باش ما يتيحش الدهك على واحد، وديما نهزوا مع بعضنا باش ما تتعبش تمرضش. واحد عنده مهمه، انا عندي مهمتي لبرا وهي عندها مهمتها في الدار. هي تخدم، هي تعاون فيك ولا؟ مش هتعاون فيا، تخدم من روحها، تصبح تصرف على روحها. ماكش تعاون فيه مدام؟ لا، ما نعاونوش. شهريتك ليك معناها، مكياجك ولبستك وكل شيء. اه. هو يشري لك، يجيب لك ادوات، يجيب لك حاجات؟ يجيب jamais نساني الحق، عيد ميلادي، عيد الحب، راس العام، كلش. عيد زواجك. اه، ديما jamais نساني الحق. شنو اكثر هديه ولا اكثر حاجة عملها خليته تحبوا عليها اكثر؟ لا، انا ما نحبوش بسبة الهدايا ولا. لا، يعني عمل لك geste، voilà، geste هكا خلتك اثرت فيك يعني. لا، كاين قداه من geste، لا كاين كاين، لا ياسر، قلت لك 5 سنين باش نتفكر واش نخلي، لا ياسر. شنو اكثر هكا geste عملتها خليتها تزيد تحبها اكثر؟ والله ايش راه نقول لك، الاحترام والقدر، تسمع الهضره، هذوم les gestes يخليو الراجل يحب المراه، كي تحترمك وتقدرك ودير لك حساب وما تخونكش وتشاورك ودير لك قدر، هذوم كل les gestes بلا الهدايا، des gestes برك يخليو المراة تكبر في عين الراجل، مش لازم تكون حاجة ماديا برك، هذه هي. كي نرجع بك الزمان التالي تاخذها تعرس بها؟ والله ما نعرسش خلاص، نكذب عليك، نروح لاوروبا روح. وعليه؟ حبيت نعيش في اوروبا. حبيت تاخذ. حاجة ملاحة في حياتي و bien وانسانه. انا سؤالي تتزوج بها يعني؟ طيب، نداها معي لاوروبا، ما نزوزوش، نزوزو بالك في اوروبا، بصح كنا نهربوا direct. على خاطر عرسكم جا في période الكورونا وحبيتوا تعملوا عرس. بلا درك كل انسان عنده حلم، اي انسان فينا عنده حلم، انا كان حلم تاعي اني نعيش لبرا، والزواج هو اللي خلاني ما نعيش البلاد، ما قدرتش خلاها، ما قدرتش نسبل فيها. هزها معك ومشي لبرا. ما تقدرش، هي تخدم هي و en plus مش حابه، هي حابة تعيش في الجزائر. حابة تبقى في الجزائر معناها؟ ah oui، بلادي، ماذا بيا في بلادي خير، ولا صح ولا لا؟ كل واحد بلاده خير، تروحي للغربة لازمتك حوايج ياسر باه تروحي للغربة، بس على بلادك خير، الحمد لله يا ربي. لو تجيك فرصة عمل برا في دولة أوروبية تمشي؟ نروح خدمة نروح، هذه باينة، بس باه تروح تبداي من ال zéro، ما تقدريش تبداي من ال zéro في بلاد ما تعرفيهاش. ها العبد كي يعود كاينه خدمة تروحي وعينك مغمضين، au moins مصروفك واجد. انا chômage بنزيد chômage تاعهم نروح normal. يروح الراجل normal يقدر يروح، ما عندوش مشكل، بصح امراة لازمت لها لقطة باه تروح، العبد ما يكونش في niveau يطيح روحه الحاجة تحت خلاص، ما تقدريش. مدام، شنو تحب تقول له مسيو اليوم؟ ربي يخليه ليا ونحبه برشا برشا، هذه هي. والله ربي خلاها ليا ونحبها ياسر ياسر.